لكأس افريقيا للشبان اقل من 20 سنه، هزيمة الفريق الوطني المغربي امام جنوب افريقيا 1-0. وهو يمكن جنوب افريقيا داروا الماتش اللي داروا مع نيجيريا، نفس الطريقه. الله، كنت كنقول هشام. نفس الطريقة منير. وايوب. عرفتي علاش؟ لانه الكل دابا كيتحدث على المحاولات اللي تاحوا لك انت وعلى ذاك الضغط اللي كنتي داير وعلى يعني، ولكن بين الفينة والاخرى المنتخب ديال جنوب افريقيا ما كانش مربع يديه، كان كيبين لك على انه في اي لحظة يقدر يسجل عليك. حنا يمكن مشينا بديك الطريقة على انه وما تلاحظ والو في اغلبية ديال المباريات دابا ديالنا، اما كنسجلوا حنا في 76 ولا هذا، ولا تسجل عليك انت دابا في. مازال انا كنقول المنتخب المغربي يكون قبل هدف في البداية ديال الشوط الثاني او الشوط الاول كان يقدر بامكانه يرجع منير، ولكن في هذيك الوقيته ديال 15 minutes ما انا لا اظن بانه حتى انا نقول المحاولة اللي كانت هي ذاك le dribble ديال سميتو. عثمان معما. ما اللي ضربها وجبدها ال gardien و en même temps طلعوا هما منير بنفس تقريبا. رديت عليك انا في sur place بهذاك le contre، طلعت وكنت غادي نسجل عليك انايا، وكاينه من بعد 1-0 ضربه راسية اللي ضيع ذاك. عثمان معما. اللي ضيع اللعاب، يعني ما نقولش بغرابة ولكن كتبان سهله، ولكن هي le centrage راه كان شوية دايز وهو دار ال tête plongeante وما دارهاش سميتو، ضربها دازت. محاولات ديال الضحك اللي حتى هي كانت شوية مجانبه، ولكن à part هادشي يا منير راه ما كانوش عندك محاولات اللي هي كثيره. لقيتي بعدا تصدمتي بواحد الدفاع اللي هو قوي بحارس وثم لاعبين اللي كانوا خفاف. حارس. ولا ولاعبين اللي صراحه. حارس هو la source ديال البيت. لا، دابا كنقول لك انا بانه تصدمتي بواحد الحارس هو مزيان، défense bien organisée و des joueurs، وهذاك le numéro 7 après ولا سميتو اللي خلق لينا حنا مشكل في ال côté droit، un bon joueur تبارك الله. فمع كامل الاسف اللقب هو كان عندك فيه واحد 60 70 80% ديالك، ولكن مشى لك بنفس الشيء اللي المباراة اللي خسرت نيجيريا خسرها المنتخب المغربي. وهنا غادي نقول واحد القضيه، يمكن ما تعاملناش في هاد la finale بعقلية ديال حنا راه c'est une finale وراه اي حاجة تقدر توقع فيها. فهمتي اش بنقول لك؟ بحال كنا حنا مغامرين اكثر وكنا كنقلبوا على كيبان لينا بان حنا قراب للتسجيل، وهذا تا هو خطا توقع فيه اللعابه والمدرب، على انك كيبان لك بانك انت قريب تسجل حتى واحد الوقيته كتنسى وراك شتي المحاولة اللي جات، ما ماشي شي حاجة اللي هذا، ولكن اللعاب كيفاش ضربها، ال gardien de but ما كانش مبلاصي مزيان، كان في ال premier poteau واخا تبلونجا وداك الشيء، ولكن ما قدرش يجيب. هذا هو الفرق اللي عطى ذاك الهدف الوحيد، خلاتك 15 minutes كلها فيها محاولات مضادة ولكن فيها ضغط المنتخب المغربي. ولكن انا كنقول بانه المنتخب النيجيري جنوب افريقيا كان واقف. علاش كان واقف؟ ديك l'organisation défensive ديالو وهذيك التدخلات ديال الحارس هي اللي خلاتك ما ترجعش المباراه. بكل امانه، هل يساءل المدرب محمد وهبي في هذا الماتش؟ الا قلت لك هل يساءل غادي نمشيو وندخلوا في واحد زعما نسالوا على شي حاجة درتي هذه ما درتيش هذه. منير، الا دخلتي معايا في هل يساءل غادي نمشيو ونبعدوا على ما عرفت كيف كنقول لك، ديك la vision اللي خصك تشوفها. الى la vision الكبيرة ديال l'équipe. غادي نديروا الى شفنا كيفاش بدا وكيفاش بقى غادي وكيزيد في la cadence وكيفاش وصلوا لهاد la finale. انا بالنسبة ليا déjà مع حشومه انا من la qualification déjà la Coupe du monde اللي غبنا عليها 20 عام. مده. وكاينه حاجة اخرى هي هاد le titre اللي تا هو ديتي منين انت عرفتي. الاسف هو هاد الوليدات بالضبط هو اللي غتاسف. انا ما نتاسفش النتيجه، كنتاسف هذوك الدراري اللي بهاد la technique اللي عطاهم الله وبهاد اللعب اللي داروا pendant هاد le tournoi داكشي كانوا كيستحقوا. حنا ما غاديش ندخلوا في سميتو، راه حتى هاد جنوب افريقيا راه خدمات. Oui. راه نيجيريا خدمات دار troisième place، راه l'Égypte بهذاك الضعف ديالها وداك الشيء راه خدمات. انا كيبان لي في هاد الماتشات اللي شفنا هاد المنتخبات. نقدموا تحية لكينيا، لسيراليون، ما بانش انا شي منتخب كاع المنتخبات اللي وصلوا بعدا لهاد ديما نتسال هاد la phase اللي وصلوا هاد la phase finale واللي عطاونا وعطاو الجمهور المغربي واحد الرؤية على ان هادو منتخبات كاين فيهم les semaines، كاين لي يومين وجاو ما عندهمش كاع هاد القضية ديال الفوتسال، ما عندهمش. زائد ال U17، ال U17 منير لعبتي وتا كان جوج مرات كدوز ضربات الترجيح، كان facilement تخرج تا انت. وكون خرجتي واش غتقول عاوتاني وهذا الجيل فشل وداك الشيء؟ راه تقول الفشل شنو هو؟ غير اشنو هو الفشل بالنسبة لك انت؟ انا غنجي نهضر على الفشل. انا نقول لك الفشل شنو؟ الفشل انت. انا نعطيك الفشل. الفشل هو لما كنمشي بواحد المنتخب هاد ال U17 ولا هاد الدراري U20 وكنشوف مستوى ضعيف. اييه هذاك فشل. لما نشوف ال U17 ما دار حتى شي حاجة مزيانه ودات la coupe، انا بالنسبة لي واخا هكا كنقول لك انا راه ما كانوش كيستحقوه، واخا تقول لي اللي قلتي. اييه ال U20 تا هما la même chose، غادي نهضر عليهم بحال هكا، ولكن هاد الوليدات لا ال U17 اللي قدرات انا نقولها بالضربه الترجيحيه deux fois ولا ما عرفتش شحال قدرتي توصل، لان الضربة الترجيحيه كتكون خسرتي لا انت لا الفرقة الاخرى l'adversaire بجوجكم خاسرين. ولكن ملي وصلتي نتايا la Côte d'Ivoire ومالي ضربات الترجيح كنظن راك نجحتي في الماتش. bien sûr انا مع داكشي ديالو كنتكلموا دائما على les duels. انا ليا دابا ال U20 الفشل هو اللي ندخلوا نشوف منتخب اللي كان ضعيف في جميع يعني المباريات اللي دوز. اييه وما كانش كيقدر يرجع في النتيجة، ما كيسجلش، الضغط كان ديما عليه، كيدافع وما كيقدرش. لا بالعكس، المنتخب اللي كان كيتضارب، اللي بين هاد الهزيمة الاخيرة ديال الامس، هزيمة اللي هي جات مع واحد المنتخب اللي عرف يتعامل مع المباراة منير، ورغم انت l'individualité اللي عطيك الله، انا ديما تنقولها لك les noms ديال les joueurs، اشنو هو النجاح دابا اللي كاين؟ حنا دابا مشات لنا هاد la finale. وبلاتي دابا انا وياك كنهضروا راه في دار الحق. في 2005 كاس العالم الماتش الاولاني درنا demi-finale. الماتش الاولاني كنا لعبنا مع اسبانيا. خسرنا ب3-1. مصطفى مديح الله يوليه برحمة الله كان الساعة سالات سالا le cycle ديالو مع l'équipe olympique. عرفتها. سي مصطفى لاباس بخير، صحة لاباس كدير؟ قلت له الله يجازيك بخير، بغيتك تعطيني غير رايك. ديك الساعة كنا تعطينا رايك في الهزيمة ديال l'équipe nationale junior مع l'Espagne. عرفتي اول كلمة قال لي؟ قال لي دابا عندنا une base ديال l'équipe olympique 2008. Il a raison. قال لي هادو اللي خسروا مع l'Espagne راه عندنا la base دابا ما نخافوش. عندنا la base ديال l'équipe olympique 2008. c'est la même chose بالنسبة. واش الفشل يقاس هنايا؟ مثلا جيتي كتشوف هذا الجيل شحال غتدي منه، شحال غيبقى منه، شحال غيشيط منه، واش تما فين كيتقاس النجاح والفشل؟ دابا النجاح والفشل هو هذا اللي كتهضر عليه انت. هو نشوف هاد راه بالنسبة لي انا هو نشوف ال U17 هاد الفوز ديالهم كاس افريقيا يعطيني واحد الرؤية عليهم هما من بعد. اييه ونشوفهم باش نقولوا واش عقلتي على هاد الوليدات، راه فلان هذا هو اللي كان هنا وهذا هو اللي ماشي. كي كنهضروا دائما نشوفوا لعابه يعني بغياب شبه تام ديال ما كتبقاش تعرفوا فين مشى، كيبقى غادي كيغبر كيضرب واحد الدورة كبيرة عاد كيرجع لك من شي بلاصة عاوتاني ولا ما يرجع كاع، وكتقول واش عقلتي على واش عقلتي على. بالنسبة لل U20 la même chose. انا بالنسبة لي ال U20 راك تطلع على راك normalement راك صافي. ال U20 ما بقى عندك ما تقول لي راك غادي باقي لك U23 انت ماشي دري صغير. لا دابا senior، راك senior صاحبي، راه ال U20 راك انت صافي، راه انت خصك تكون لاعب titulaire. نتمناو لهم حنايا التوفيق مع الفرق ديالهم ويديروا فيهم الثقة، لانه شكون هما اللي غيعاونوك دابا؟ هما les clubs ديالهم. وهنا فين الدنيا حظوظ. هو كنقول لك انا راه les clubs ديالك غادي يعاونوك. كاين اللي محظوظ غيرجع. شوف غادي ترجع عندك quelques joueurs كيلعبوا هنا في البطولة ديالك وتعطاهم فرص عاوتاني ويزيدوا يبينوا بانهم راه sont des joueurs les clés وباقي كيدقوا على الابواب الفريق الاول وهذا وهذا. وثم هاد اللاعبين المحترفين تشعل عاوتاني التلفازه وتبدا البطولات الفرنسية وهذا، وتبدا تسمع باها، تسمع سميتو هاد les noms اللي كلهم هادو لا ال U17 ولا ال U20. مازال ال U17 باقي بعيد شوية عليهم les seniors، ولكن les U20 ولكن les U20 راه كيطلعوا. ما عرفتيش كاين. انا بالنسبة لي في اوروبا 17 ولا هادشي ما بقاش عندهم مشكل. وجه اخر من اوجه، انا نعطيك واحد الرقم ونديروا بناء عليه واش حنا نجحنا ولا فشلنا. هاد la génération U20. اللي كتلقى فيها مثلا الزهواني، وغتلقى فيها بختي، وغتلقى فيها ايت بودلال، وغتلقى فيها حمزة كوتون. هاد الربعه déjà داروا Coupe d'Afrique U17، وداروا Coupe du monde U17، ودابا داروا Coupe d'Afrique U20، ويقدروا يزيدوا عليها Coupe d'Afrique، Coupe du monde U20. واش اربعة معدل مزيان ولا خصنا؟ لا، déjà اربعة بعدا معدل محترم. يعني اربعة غاديين. ما نطمعوش. غاديين. راه الناس كتبقى تخدم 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 باش تعطيك واحد ولا جوج. لا، ماشي باش تعطي، باش تشد هذاك اللاعب. هي كنقول لك انا دابا هادو des noms، هادي quatre joueurs اللي كتهضر عليهم تما، دابا كاين هنا la continuité. بالنسبة لي انايا كتشوفهم غاديين وكيطلعوا في السلم، ماشي لعابه اللي مشاو ما بقاوش بانوا. وهذا الربعه اللي كنقول راه produit local. دابا produit local نبت من هنا. الحاجة الثانية اللي بغيت نهضر عليها هو المقارنات. مثلا شفت بزاف ديال الانتقادات على عبد الحميد ايت بودلال البارح. Oui، عبد الحميد ايت بودلال ما خرجش ماتش ديالو مزيان. مزيان، c'est vrai، بصح. ما نقارنوش ان دري عنده مثلا 18 19 مع واحد الحقبة اللي كنتي تقدر تلقى فيها يوسف رابح à l'âge de 19 20 كيلعب لك senior. Voilà. ياك ما تقارنش. ما الا درتي مقارنة شوية سميتو شوية قاصحه. علاش؟ الوليد كيبان باقي عنده هذا، يمكن البارح كنقول انايا بهذاك الخطا وبذاك الوقفة وهذا يمكن الماتش ديالو ما كانش. كان ça arrive منير، ça arrive في الكره، ما كاينش. كنظن موعدنا كاس العالم ان شاء الله في شيلي. نتمنى ان الاختيارات تكون عاوتاني، باش ندخل عاوتاني داك الشيء ديال اللاعبين اللي في اوروبا واللاعبين المحليين. بالنسبة ليا، والمقوله راه كان قالها سعيد شيبة في 2023 حين فضل فؤاد الزهواني على ادم ازنو وقامت القيامه، علاش لاعب كيلعب في بايرن ميونخ؟ قال لهم ودي حنا في هذا السن هذا راه كلشي بحال بحال كيبانوا. يمكن ملي غادي يزيدوا كيكبروا عاد غيبان الفرق ديال. بالنسبة لي بحال فؤاد الزهواني، بحال هادو يمكن يستحقوا، يمكن كنقول يستحقوا حتى هما يشموا الريحة كيف شموها وحدين اخرين في l'équipe première. وعلاش لا؟ مادام كنهضروا على واحد العمل موحد وداك الشيء، هنا فين الا بان لك شوية ديال الضوء هذاك كتمشي تعطف عليه وتعاود وتشجعو. ثم موعدنا كاس العالم ان شاء الله الرحمن الرحيم. اكيد ان المستوى غيكون افضل لان le niveau في l'Afrique شوية كيكون داك الشيء غامض. البارح كان في نفس النهار تم تغيير المكان ديال المباراة النهائيه. في نفس النهار كان المباراة النهائية غتلعب في استاد القاهره، وحولوها لذاك الملعب الدفاع الجوي اللي لعبوا فيه البارح. كنقول هذا التغيير راه ماشي هو اللي خسرنا الماتش، بل بالعكس، كون خسروا جنوب افريقيا هما اللي قدروا يقولوا لك راه بدلوا لينا ال terrain، لان هذا ال terrain اللي لعبنا فيه البارح راه هو اللي مولفين كنلعبوا فيه حنايا في les matchs ديالنا كاملين. وهذا الشيء ما تبقاوش تستغربوا لان la CAF راه هي هذه. بحال النهار كان الماتش مع مع 8 ولا مع 3، عادي هذا الشيء في la CAF. فبالتوفيق للعناصر الوطنيه، المنتخب الوطني المغربي، يدخلوا شوية الراحة ومن بعد نمشيو نشوفوا كل واحد عاوتاني، كل لعاب فين مشى. ولا يجب نسيان اللعابه اللي ما شملاتهمش المنادات عليهم في هذه اللائحة هذه، حتى هما خص يردوا لهم البال عاوتاني، يشوفوا فين وصلوا. مدرب جنوب افريقيا صرح لقنوات بلاده انه كان خايف من المنتخب المغربي. محمد الفحل واش غايقول لك؟ راه يقول لك انا خايف. عادي يا منير. على حسب ال parcours اللي دار. السلام عليكم، منتخب مغربي شرفنا وجب العمل على تقبل الخساره. سي جواد، oui. سي العبداتي، اهلا وسهلا. سي منير، في مقابله نهائي ديال مانشستر سيتي ضد كريستال بالاس شاهدنا Visit Morocco، تسويق جميل لصورة المغرب. السلام عليكم، تحياتي لكم، بداية اسبوع موفقه. سي عز الدين صالح. شكرا لك. سي رضوان، تحياتي السي منير الحاج فخر الدين. صلاح صلاح، تحية لمفخرة الوداد والمقدم المحترم والاخت ايمان. الله يبارك فيك. الكوكب المراكشي رجعات، نتمناو يديروا انتدابات بعقلها ويحاولوا يلعبوا مراكز الوسطى وتفادي السقوط العام الجاي. هذا إيلي بوش، اخبرتي عنا سي إيلي بوش. سي محمد الفحل، تحياتي السي منير، الله المعين، شكرا. سي نبيل ضيف الله، تحية خالصة وتحية خاصة للكابتن فخر الدين. الله يبارك فيك خويا، بارك الله. رضا بغيل، تحياتي من ديجون. كتغيبوا علينا خي منير، تحية خاصة للحاج فخر الدين راه عزيز علينا. الله يكثر خيرك. انت اللي كتغيب، حنا في بلاصتنا. بغاك حتى ذاك السبت والحد واقيلا. يمكن. عبد اللطيف كوني، المدرب ضيعنا في اللقب؟ لا. لا لا لا. انا الا كنت نهضر مع المدرب نهضر معاه في يعني في الاستراتيجية العامة ديال l'équipe nationale، نجي ناقش معاه مثلا علاش مواليد 2005 كانوا اكثر. علاش التفضيل ديال واحد، علاش التصريحات مثلا. هادشي اللي نقدر نعاتب عليه. ما داكشي ديال دخل هذا خرج هذا، اي مدرب سيصيب، اي مدرب سيخطئ. الكوكب رجعات واخا سيدي بوش. جنوب افريقيا وقفت الند للند مع نيجيريا، كان على وهبي استفاد من نقاط القوة في منتخب البافانا. وجنوب افريقيا ماشي وقفت الند للند، راه كيعطيوك الكره تلعب، ولكن ما كتعرفش انت. ما لاحظتيش واحد القضية؟ هاد جنوب افريقيا اللي شفتي البارح واللي شفتي في les U17 وسان داونز باش لك واحد نفس الحاجة كتعاود. voilà. ايوا واحد نفس الشكل. هما تيقلبوا على شكون اللي قال هاد الوليدات تشوفهم في المنتخب الاول، حيت ما عندهمش، هادو كلهم local. غير هما اللي غادي يرجع، غير يرجع، كاين اللي غيرجع رونالدو، اللي غيرجع كايزر شيف، اللي غيرجع احسن. وهبي ما خصوش يمشي لكاس العالم. سي عبد اللطيف كوني دابا متمتم، حنا اللي غادي باقي الوقت. صافي حنتكم جنوب افريقيا. تحياتي للاخت اكرام من جنوب افريقيا. وهبي ما خصوش، واخا السلام عليكم سي، ما خصوش ولا ما خصوش، ماشي حنا اللي مخدمين، ماشي اللي اختاروا. وهاد كلمة حنتوكم لمن كتقولها؟ حيت هي جنوب افريقيا. جنوب افريقيا. مرحبا بك. لا ملي كتقول حنتوكم بحال حنا زعما ديك اللعيبة راك انت ولا الجمهور مساكن ولا هذا، والناس راه كتفرج. كنا بغينا نربحوا حنتونا صافي. وشوف راه في كره القدم راه كل شيء ممكن.